السلام عليكم ورحمة الله. معكم شيف سارة وسكان متخصصة في الطبخ التركي. الوغ كومبرومي اليوم رايحة ندير لكم اون طري فرويد واسمها محمرة. الوغ المحمرة لي زانغريديون تاعها ساهلين كيما راكم قاعدين تشوفوا. فيها لهنايا انا شريت بلوس على نص رطل. لهنايا رحت شويتو ودرتو بالطريقة هذه، نحيت شويتو ماشي حطيته في الفور، نشويه خير ونظفناه وصار نظيف بالطريقه هذه. الوغ وعندي لهنايا بريسك كاس موان دو دوا تاع الجوز مرحي بالطريقه هذه، يعني كونكاسي مويان خشين هكذا باه كيما ينحط في لاباطا تارتيني نحسو بالجوز، باللوغو تاع الجوز، لخاطر كون نرحيوه رايح يمدلنا ان غو تاع الجوز بصح الجوز ما يبانش. الوغ عندنا كاس تاع شابلور موان دوا، بالتركيه اسمها غاليتا اونو. فوالا. وهذا زيت زيتون، نحتاجو زيت زيتون، نحتاجو الكمون، ونحتاجو الثوم والملح والفلفل الكحل ولا طوماط كونسونطري. فوالا. دركا انايا نروح نقطع فينمون الفلفل الحلو. نقطعوه هكذا. هو انا الموس هذا ما عجبنيش، ولا هذا خير. alors on va le faire finement, on va le hacher finement، يعني كتشك دورة جاز بيزم كرمزي ببرمز كتشك كسلم هكذا، يعني في اللوغو تاع المشوي يجي خير من تاع لو فور. alors suivez mon conseil, c'est beaucoup mieux. كيما رايحين تشويوه في الفور سي با لو ميم غو. فوالا. انا خليتكم تشوفوني كيفاه نقصو باه تقصوا كيف يعني. الوغ لازم تحصلوا هكذا. فوالا. نكمل نقص لا دوزيام كونتيتي ونعاود نرجع لكم في التتبيل. الوغ بعد ما قطعنا الفلفل الحلو. الفلفل الحلو بالتركيه اسمه كرمزي بيبر، يعني دورو كاستك كتشك كاستك بوشكل داومش وزمان بيزم جفزنيس إراواد إديوروس. يعني قلت لكم قطعنا الفلفل الحلو بالطريقه هذه وزدنا الجوز بالتركيه اسمه جافيز. غاليتا ونويلا هذا جام، يعني لا شابلور جو في لاجوتي، زدت اجوتيت لا شابلور. لهنايا واش رايحه ندير؟ دوماتيش صالصا اللي هي اللي هي لا طوماط كونسونطري، قيس 2 كويير كيما راكم قاعدين تشوفوا. لهنايا انا درت الثوم يبقى عندكم على حساب الذوق، لازم تذوقوا لونطري فرويد هذه، والملح والثوم لازم الذوق نتاعكم. انا لهنا حطيت واحد 4 حبات مويان. والانغريديون برينسيبال كيميون، لي بهار يعني كيميون. الانغريديون برينسيبال يعني لامبورطون سي الكمون، هو اللي رايح يمدلها لو غو مع لو غو تاع الجوز. فوالا. يعني قيس مغرف نحطها كاع خير. ونزيدو نديرو الفلفل الكحل. بون انا هذه ولادي ما ياكلوهاش، انا نحبها حاره. فلفل الكحل رايحه تجي حاره باسكو رايحه نزيد فيها اوسي. نسيت نقول لكم كرمزي بيبر اللي هو تاع الترك. بون هي مخدومه بالكرمزي بيبر، مي هذا كرمزي بيبر يعني فلفل عكري تاعهم اجو يعني حار. هوب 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 هوب. اي فوالا. الخلطه تاعنا راهي شايحه دركا، رايحين نخلطوها. بيان سور elle va être يابسه سيرت
سيرت يعني يابسه بالتركيه سيرت ماشي سيرت ان فرونسي مي سيرت يعني جوغ حاجه يابسه كيما راكم قاعدين تشوفوا. كورو اولموش يعني راهي ولات شايحه، شوفوا راهي شايحه. هنا اللمسه اللي نحبها في المطبخ الزيت زيتون، الزيت زيتون هو اللي رايح يبدلها الذوق. هنا راني ناسيه حاجه، الملح يا جماعه، الملح والملح الملح ديروها على حساب الذوق. هذه لازم تعنشقوها بالزيت زيتون. على بالي راكم قاعدين تقولوا واي واش بها هذه حطت لا طوماط كونسونطري، يا كيفاش انا رايحين ناكلوا لا طوماط كونسونطري في لونطري فروات. لكن صدقوني هذه كيما درت بون ما نزيدش روحي في الزيت الزيتون باسكو على بالي لا كونتيتي سي كاس ونص، سي نص كاس. فوالا هاي كيفاش راهي ندير. كيما قلت لكم كان عندي ان اتوليي درتو elles étaient étonnées كيما حطيت لا طوماط كونسونطري. يعني جي في فريمون ليكسبرسيون تاع لو فيزاج نتاعهم كيفاش حطيتي لا طوماط كونسونطري في هذه لونطري فرواد. alors كيما داروا là c'était le résultat. C'était un résultat هايل. elles ont tous aimé le goût parce que كيما راكم قاعدين تشوفوا شوفوا. نسيت حاجه باه نحطها وسي، تحطوا فيها دبس الرمان. دقيقه برك دوك نجيبو. فوالا هاني جبتو. انا نستعمل تاع سوريا. الى راكم في ليترونجي باغ اكزومبل اون تركي، الجاليه الجزائريه اللي متواجده في اون تركي او بيان الجاليه الجزائريه اللي متواجده في كل انحاء العالم، استعملوا تاع الترك. بون انا مش قاعده نطيح في البرودوي تاع سوريا ولا باسكو هذا ما يجينيش لو ميم غو كيما تاع ناريكشيسي. دبس الرمان ناريكشيسي اسمه بالتركيه، لكن ما تحصلتش عليه هنا مع الاسف. اسمه ناريكشيسي بالتركيه، دبس الرمان بالعربيه. دونك اشتي لو برودوي ترك سي بوكو ميو. هذا بزاف قاصح دونك مي il me donne le même résultat. achetez-le, il est bien smart, vous allez pas le déguster seul, هذه impossible. دبس الرمان يستعمل في لي صوص فينيغريت في لي سالاد، يستعمل اوسي في لي زونطري فرواد اللي كيما على الشكل هذا. نستعملو انا اوسي كيما ندير به الكبه. فوالا دونك il est très nourrissant, c'est-à-dire il est bien pour la santé aussi. الرمان il est très bon pour la santé. donc on va mettre يجينا لو غو حامض. دونك لهنايا انا ما حطيتش لو سكر عفوا لو سيترون باسكو هذا حامض وكنت استعملو تاع التركي لي اونكور. هذا حامض. هذا حامض كيما قلت لكم برازيك شيبانا غير مش تاع تركيا يجي حامض وشويه حلو. vous voyez à peu près. دونك هاني زدت فيه دونك كيما تروحوا لا سوبيريت vous allez sûrement le trouver. شطوره فارمز وزمان هاشي كرستور الرز بيربيرنا. رانا نخلط كلش مع بعضها ونجيب الملح. الوغ الملح انا لهنايا قيس 1 demi cuillère. جيسبر ما كثرتش. الوغ فوالا. Et maintenant la dégustation. Je vais le déguster ونرجع لكم الخبر. شوفوا vraiment راهو بالجوز يعني que des choses de valeur. بون باه نتفاهموا. الا ما عندكمش لي زانغريديون اللي قلت لكم عليهم وتحبوا تحطوه بالكاوكاو او تحطوا باللوز او تحطوا بالبيستاش غير سي با لا بين من فضلكم ما ديروهاش باسكو vous allez détruire la recette. alors vous allez faire la recette telle qu'elle est et vous allez me rendre la réponse. ok, ça c'était entre parenthèses. alors là je vais goûter entre temps je vais goûter طادنا باكا جامشي لي. شهيتكم في الجنة يعني vraiment c'est un plaisir à la déguster. C'est une pâte à tartiner et essayez-la, vous n'allez pas regretter. donc là je vais décorer l'assiette et on revient d'ici quelques instants. bisous. et voilà mes amis, اشتبوا شكل داو المش
harika bir giriş soğuk yaptık beraber. O zaman adı bu soğuk giriş adı muhammara gördüğünüz gibi. كما شفتوا ها هي l'entrée froide, j'allais dire la rentrée. Bon, c'est pas facile de traduire turc et français, mais bon, je sais gérer les choses. Alors, كما قلت لكم هاي l'entrée froide. هاي لونطري فرواد تاع المحمره. بيان سور اللي كاين في سوريا يديروها بالفلفل الحلو المجفف ويروحوا يرحيوه ويزيدوا يرقدوه. دونك تتحضر بطرق متعدده، لكن انا درتها لكم بالطريقه السهله، بسطتها لكم يعني كيما تعلمت هنايا في تركيا راني قاعده نعلم فيكم. نتشكر اوسي ما كوبين كنزة زوزو اللي لقاتنا بتركيا، اللي هي كانت صديقتي وصديقتي لحد اليوم، صديقه لي من 12 سنه. الوغ نهدي لها هذه المحمره ونهديها لي فان تاعي واللي يحبوني واللي يحبوا القناه والاكل التركي تاعي. الوغ ميسي زادي جام كان دينيزيت شوكي باكن بيقولوا شماك زارين. نقول لكم الى اللقاء في الفيديو المقبل ان شاء الله. باي باي.